اشتركتوا بالقناة؟ هون هالزر الأحمر بدي إياه يتحول لأبيض عشان تصيروا انتم مشتركين بقناتي وما تضيعوا هيك فيديوهات الجديدة اللي بنزلها أول بأول. تنضموا لحبايب ونوتيلات سارة. مرحبا حبايب ونوتيلات سارة، كيفكم؟ اشتقت لكم وبدي اقول لكم شغله حلوة، ضيفوني على السناب شات والانستغرام حتى تشوفوا يومياتي، وهناك بشارككم ببعض المواضيع، حتى حابة انزل مواضيع لليوتيوب بسالكم هناك. فيلا اللي ما ضاف للانستغرام والسناب شات ضيفوني. سألتكم على السناب شات إذا حابين إني أشارككم موقف مضحك صار معي بالطيارة أثناء سفري، وكثير منكم يعني صوتوا لي على ال direct بدنا هذا الفيديو بدنا هذا الفيديو، فتحمست كثير وحبيت أشارككم فيه ونضحك سوا. وهلا خلينا نبلش بالموقف المضحك اللي صار فيها بالطيارة. يعني أنا بعرف الناس لما يتعرفوا على بعض بيكون مثلا بدهم الاسم او انه بيخلوها يعني انه انا شفتك قبل هيك، هيك عبارات. بس موقف صار معي زي هيك وموقف غريب زي هيك ما صارت بحياتها معي. كنت انا راكبه طيارتي على الاردن وكان في كرسي فاضي بالنص، وانا طبيعتي بحب اقعد على الكرسي اللي على الطرف بالطيارة هيك من انا وصغيره. فاجا شاب وكان هو كابتن طيارة، فبقول لي لو سمحتي مكاني، قلت له okay، قلت له بس فيك تفوت انت لجوا انا بحب اقعد على الطرف. قال لي okay، قعد بالنص. هلا الشاب قاعد عم بتطلع فيني هيك نظرات، انا بستغرب يعني okay يا okay. بعدين قال لي ممكن اسالك سؤال؟ قلت له تفضل. قال لي انت عندك صفة يعني كنبة فوشي لونها؟ طلعت فيه بالضبط نفس النظرة هاي. okay شو عم تسأل؟ قال لي طيب سؤال ثاني، اها انت عندك باندا كبير على نفس الكنباية الفوشي بتقعديه؟ قلت له لا انت هون يعني جاي على بيتي قبل هيك؟ قلت له صراحة اسئلتك كثير يعني انك تفاصيل. كنبة فوشي فعلا عندي، باندا كبير فعلا عندي. قال لي انت YouTuber؟ قلت له ايه. قال لي اسمك راح عن بالي، انت سويتي مسلسل هيك برمضان ام رامي ما ام رامي. قلت له فعلا انا سارة TV Show. قال لي ايه انت سارة TV Show، okay. وقعد يحكي معي. ف اللي لفت انتباهي بهذا الموضوع اللي حبيت اشارككم فيه يعني انه انا بعرف الناس لما يشوفوني اوه سارة TV Show YouTuber، انت ال YouTuber اللي شعرك اشقر، okay هاي مرقت علي كمان. بس انه كنبة فوشي، يعني انت عارف فيديوهاتي على طريقه الكنبة الفوشيه اللي انا بصور عليها والباندا الكبير العلامة. فكان صراحة موقف كثير انه ضحكنا وموقف انه غريب نفس الوقت انه ما صارت معي قبل هيك، فحبيت اشارككم بهيك موضوع. اذا حب على فكرة خلص الموضوع خلص. إذا حبيتوا هيك مواضيع أحكي لكم إياها، صارت معي مواقف محرجة، مواقف مضحكة، اكتبوا لي تحت بالتعليقات بدنا هيك مواقف. كثير صارت معي أمور صراحة، أنا أكيد رح أشاركها معاكم. ما عليكم غير تضيفوني بالسناب شات والإنستغرام عشان تشوفوا أخباري أول بأول، ولما أسألكم إذا حابين أفكار جديدة تكتبوا لي على ال direct وحقرأها أكيد وأرد عليكم بال direct. وكمان احيانا بترك صور بالانستغرام، فبحب تعليقاتكم هيك تقولوا لي شو رايكم وهيك. بس انا زعلانة يعني انه بصراحة اشتركوا هالقناه، خلينا نوصل 100,000 باسرع وقت ونحتفل بعيد الاضحى ووصولنا لل100,000 ان شاء الله. فما عليكم تضغطوا زر احمر هون، اضغطوا عليه وبلغوا كل الحبايب والمعارف يشتركوا بالقناة وانشروا فيديوهاتي لكل اصحابكم ومعارفكم، وتوصيل سارة لل100,000 مشترك ان شاء الله قريبا. فعلوا جرس الاشعارات كمان حتوصل فيديوهاتي الجديدة اول باول لإلكم، و like اكيد اذا حبيتوا الفيديو هاد. انا بحبكم كثير، بشوفكم ان شاء الله الاسبوع الجاي مع حلقة جديدة. هاي لمين؟ هاي لإلكن. Bye.